السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالكوريكسيون ديال واحد ليكزامان في الماكرو ايكونومي ديال السيمستر 2، ليكزامان ديال السيسيون نورمال ديال 2019 هذا العام ديال البروف أبوريك الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر بأكادير. دونك ليكزامان هكذا وصلني، يعني راه كاين شي كيسيون ما باينينش، المهم انا نحاول على نجاوب على لي كيسيون اللي بانوا ليا. دونك هاد ليكزامان فيه 4 ديال لي زيكزيرسيس، دونك 3 لي زيكزيرسيس براتيك وواحد ليكزيرسيس خاص بالتيوري. دونك غنبداو بليكزيرسيس نيميرو 1. دونك فيه سوا ان ايكونومي سامبليفي، يعني ايكونومي سامبليفي كنعنو بها واحد ليكونومي فيرمي سون سيكتور بيبليك، هذا هو ايكونومي سامبليفي، يعني فيه غير لي زونتربريز و لي ميناج سولمون. دونك بالنسبه لهاد ليكونومي هذا عطاونا لا فونكسيون دو كونسوماسيون كتكتب لها شكل 0.6 y زائد 300، et l'investissement privé يعني الفونكسيون d'investissement l'investissement كتساوي 100. Première question, la demande globale est égale à. Donc بالنسبه لا demande globale شحال كيساوي بالنسبه لهاد ليكونومي simplifié ou l'économie fermée sans secteur public ou à la consommation plus l'investissement privé bien sûr. Donc il y a un D, la consommation هي 0.6 y زائد 300، هذه هي la fonction de consommation. donc غنزيدو ليها les investissements privés اللي هي 100 درهم ولا 100 سميتو. دونك يعني ان لا دوموند جلوبال تساوي دونك 0.6 y كتبقى زائد 300 زائد 100 هي 400. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك هنايا نكوشيو لا بون ريبونس اللي هي الجواب دي اللي فيه 0.6 y زائد 400. دابا الكيسيون نيميرو 2، لو ريفوني global de cette économie. الطريقه باش كنحسبوا لو ريفوني global، دونك بالنسبه لهاد لوكا هادي اللي فيها ايكونومي سامبليفي ولا ايكونومي فيرمي سون سيكتور بيبليك، دونك y كيما كنديروا بحال هكا y كتساوي هاد لا دوموند جلوبال اللي حسبنا ديجا في السؤال الاول اللي كتساوي 0.6 y زائد 400، يعني الغوفوني ديكيليبر راه كيساوي لا دوموند جلوبال. دونك y كتمشي عند y، يعني y موان 0.6 y كتساوي 400. دونك y moins 0.6 y هي 0.4 y، دونك كتساوي 400. دونك y لو ريفوني ديكيليبر هو 400، نقسموها على 0.4، يعني غادي تساوي لينا 1000. دونك إيكال 1000. هذا هو الجواب الصحيح. دونك هذا هو الغوفوني ديكيليبر. دونك الجواب الصحيح هو 1000، هو دي 1000. لو سوي دو ليبارن، كيسيون نيميرو 3، لو سوي دو ليبارن. بالنسبه سوي دو ليبارن، لو سوي دو ليبارن، لو سوي دو ليبارن، هذا سوي ديبارن شنو كتساوي؟ سوي ديبارن هي سي زيرو لا كونسوماسيون انكومبريسيبل كنقسموها على 1 زائد سي صغيره، سي صغيره هي لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. دونك سي زيرو هي هاد 300 كتكون في لا فونكسيون دو كونسوماسيون، هي هنا 300 كنقسمو على 1 زائد لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي هي هادي 0.6. عفوا راه ناقص ماشي زائد، كنعتذر.
ناقص ماشي زائد 1 ناقص 0.6. دونك السو d'épargne هي لا كونسوماسيون انترميدي انكومبريسيبل. كونسوماسيون انكومبريسيبل سي زيرو، كنقسموها 1 ناقص سي صغيره اللي هي بروبورسيون مارجينال ا كونسومي بي ام سي صغيره. دونك بي ام سي هي 0.6، دونك 300 على 1 ناقص 0.6 كتخرج ليا 750. دونك هذا هو السوي ديبارن 750. دونك الجواب الصحيح هو ا 750. 750 هذا هو السوي ديبارن. سؤال numéro 4. La propension moyen à consommer à l'équilibre. يعني l'équilibre يعني نخدمو بهاد القيمة ديال اف اللي لقينا. دونك la propension moyen à consommer كتساوي سي على إيكغيك. إيكغيك هي قالك ديال l'équilibre هي 1000. دونك هاد سي لا فونكسيون دو كونسوماسيون غنعوضو هنا إيكغيك ب 1000 اللي هي 0.6 في 1000 زائد 300. غنعوضو إيكغيك ب 1000 اللي لقينا في السؤال الجواب. يعني نشدو 0.6 نضربوها في 1000 زائد 300 ونقسمو على 1000. دونك إلا قسمنا على 1000 غتخرج ليا 0.9. دونك هادي هي لا بروبونسيون موين ا كونسومي 0.9 هو جواب هو هذا. لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. لا بروبورسيون مارجينال بي ام سي. بي ام سي راه هي ديك السي صغيره. بي ام سي هي السي صغيره هي هادي ديريكتومون هي 0.6. هادي هي لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي هي 0. هادي اللي كتكون في الفونكسيون دو كونسوماسيون. دونك هي 0.6 ديريكتومون. نمشيو دابا الاكزرسيس نيميرو 2. بالنسبه لهاد ليكزرسيس نيميرو 2 هذا ديجا انا درتو في لاشين يوتيوب ديالي. خدمت هاد التمرين بحال هكذا في لاشين يوتيوب ديالي نفس المعطيات نفس لي كالكيل ونفس لي ريزلطا خرجوا. ها هو التمرين غنوري لكم هنا. ها هو في الماكرو ايكونومي اس دو بارتي 23 درت واحد ليكزرسيس نيميرو 3 ديال الموديل اي اس ال ام. كتلاحظوا بان نفس المعطيات تلقاوها. هو فونكسيون دو كونسوماسيون نفسها، لا فونكسيون دانفستيسمون، L1 la demande de la monnaie pour motif de transaction précaution, L2 la demande de la monnaie pour motif de spéculation, M la masse monétaire meeting. غيخرجوا لكم نفس لي ريزلطا. ها هو الاستاذ قال لكم السؤال الاول حسبوا فيه ليكيليبر سور لو مارشي دي بيان سيرفيس. غتخرج نفس النتيجه هي 1250 ناقص 3000 اي. 1250 ناقص 3000 اي. رجعوا لهاد الفيديو هذا. هاد الفيديو هذا الماكرو ايكونومي اس دو بارتي 23 غتلقاو فيه الجواب ديال هاد التمرين هذا. ها هو نفسه ونفس لي ريزلطا غادي يخرجوا. ها السؤال الاول فيه. السؤال الثاني ديال لو مارشي دو ليكيليبر سو لو مارشي دو لا موني نحدو حتى هو اكسيتيرا. نفس لي كيستيون ها هما نفس داكشي. دونك انا نعاود لكم التمرين باش تستافدوا منه مره اخرى. دونك بالنسبه ليكيليبر سور لو مارشي دو بيان سيرفيس. ليكيليبر سور لو مارشي دو بيان سيرفيس كيفاش كنحدوه؟ هي إيكغيك كيساوي لا كونسوماسيون زائد لانفستيسمون بحال اللي درنا هنايا. لا كونسوماسيون زائد لانفستيسمون. لا كونسوماسيون زائد لانفستيسمون يعني إيكغيك لا كونسوماسيون نعوضو لا فونكسيون دو كونسوماسيون 0.8 إيكغيك 0.8 إيكغيك 0.8 إيكغيك زائد 100 زائد لانفستيسمون. لانفستيسمون عطاو عليه شكون فونكسيون 1150 ناقص 600 اي. 150 ناقص 600 اي. دونك إيكغيك غتمشي إيكغيك يعني إيكغيك ناقص 0.8 إيكغيك. إيكغيك ناقص 0.8 إيكغيك كتساوي دونك 100 كنجمعها مع 150 هي 250 ناقص
600 إي. دونك إيكغيك ناقص 0.8 إيكغيك هي 0.2 إيكغيك. 0.2 إيكغيك غتساوي لينا 250 ناقص 600 إي. حنا بغينا غير إيكغيك، يعني غنقسم كل واحد من هادو على 0.2. 250 ناقص 0.2 هي 1250 ناقص 600 مقسومة على 0.2 هي 3000 إي. دونك هذا هو ليكيليبر سو لو مارشي دو بيان سيرفيس. هذا هو الجواب. دونك الجواب هو 1250 ناقص 3000 إي. هو الأستاذ كتبها على هذا الشكل هذا، راني هي نيت إلا بغينا نديرو بحال هكا ناقص 3000 إي زائد 1250. هذا هو الأستاذ كتبها غير بهذه الطريقة كتبها، يعني الجواب الصحيح هو ناقص 3000 إي ناقص 3000 إي. ها هو كيستيون رقم 6 ناقص 3000 إي زائد 1250. ها هو هذا هو الجواب السي. وحتى في داك ليكزيرسيس اللي خدمت، الى داك اللي خدمتها هي نفس النتيجه 1250 ناقص 3000 راه نفس التمرين حطوا لكم. يعني نتوما هادو اللي عندهم البروف ابوريك يحاولوا غير هاد لي زيكزيرسيس انا اللي داير هنايا في البلاي ليست. كتلاحظوا واحد ليكزيرسيس رقم 1، اكزيرسيس رقم 2، اكزيرسيس رقم 3، وحتى كاين واحد ليكزومبلير ديال الاكزامان. حاولوا غير تتفرجوا في هاد لي فيديو هادو، يقدر الاستاذ يعاود لكم شي اكزيرسيس من هادو. نمشيو دابا الكيستيون 7، l'équilibre sur le marché de la monnaie. Donc pour l'équilibre sur le marché de la monnaie كيفاش كنخدموا؟ ديما كنشدو هذيك ام لا ماس مونيتير كتساوي ال واحد زائد ال جوج. يعني ام تنديرو بحال هكا ام كتساوي ال واحد زائد ال جوج. ال واحد هو لا دوموند دو لا موني بور موتيف دو سبيكيلاسيون دو بريكوسيون ترانزاكسيون زائد ال دو لا دوموند دو لا موني بور موتيف دو سبيكيلاسيون. دونك ام لا ماس مونيتير هو 200، ال واحد 0.2 إيكغيك زائد ال دو اللي هي 50 ناقص 400 إي نفس الطريقه اللي درنا. دونك نحاولوا اننا نعزلوا 0.2 إيكغيك. دونك يعني 0.2 إيكغيك غتمشي للطرف. دونك ندو هادو. دونك يعني 0.2 إيكغيك كتساوي يعني 200 ناقص 50 زائد 400. تغير الاشاره ديال هادو حيت هادو ديتها للطرف الاخر، ديتهم يتقلبوا الاشارات ديالهم. يعني ان 0.2 إيكغيك 200 ناقص 50 اللي هي 150 زائد 400 إي. دونك بغينا إيكغيك. دونك كل واحد من هادو غنقسمو على 0.2. 150 على 0.2 غتخرج لكم 750. 400 نقسم على 0.2 غتخرج لنا 2000. دونك زائد 2000 إي. دونك هذا هو الجواب الصحيح. والأستاذ حطها بهذه الطريقة 2000 إي زائد 750. 2000 إي زائد 750. ها هي 2000 إي زائد 750. دونك الجواب الصحيح هو بي 2000 إي زائد 750. راه نفسها 750 زائد 2000 لأن الجمع تبادلي. تقدروا ديروا أي حاجة بغيتو. نشوفوا دابا السؤال الموالي. السؤال الموالي exercice 8. L'équilibre global se traduit par le taux d'intérêt égal. Donc بالنسبة للإكيليبر جلوبال هو أن خاص إي اس يساوي ال ام. يعني ليكيليبر سو لو مارشي دو بيان سيرفيس اللي هذا هو اي اس وهذا هو ال ام. دونك خاصهم يكونوا مساويين. يعني إيكغيك خاصها تساوي إيكغيك. يعني إيكغيك ليكيليبر سو لو مارشي دو بيان سيرفيس اللي لقينا فيه شحال؟ لقينا فيه 1250 ناقص 3000 إي. دونك كنشدو 1250 ناقص 3000 إي. هذا ليكيليبر سو لو مارشي دو بيان سيرفيس.
خاص يساوي ليكيليبر سو لو مارشي دو لا موني، يساوي 750 حيت هما إيكغيك راه مساويين 2000 إي. دونك 750 غتمشي عند 1250 و 3000 غتمشي هنايا، يعني نبدلو الإشارة المواقع ديالها. دونك 1250 ناقص 750 هادي تغير الإشارة ديالها. دونك 2000 إي هادي اللي مشات ليها تغير الإشارة تولي زائد 3000 إي. دونك 1250 ناقص 750 غتخرج لينا كتساوي 500. دونك هادي هي 5000 إي. دونك إي لو طو دانتيغي يساوي ليا 500 مقسومة على 5000، يعني يساوي 0.1. هو راه الطو يعني نضربو في 100% يخرج لنا 10%. هذا هو لو طو دانتيغي 0.1 10%. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هو لو طو دانتيغي 10%. بالنسبة للسؤال الأخير واخا راه ما مبينش هنايا ولكن راه باين على حساب ليكزرسيس أنا اللي عندي هنا. السؤال رقم 3 هو تلاحظوا هذيك 10% لقيتها نفس الطريقة هي. السؤال اللي جاي من بعد هو قال لك حسب لي هاد لو غوفوني ديكيليبر. المهم انا كتبت هنا ما كتبت 950 وغادي يخرج فيكم في 950. دونك كيفاش كنحدوا لو غوفوني ديكيليبر؟ سهله، شدوا هاد لو طو دانتيغي اللي لقيتو هاد 0.1 اما تعوضوها في ايكغيك ديال المارشي دو بيان سيرفيس هنا باي، ولا تعوضوها هنا اللي بغيتو. المهم اللي عجبنا حنا مثلا نعوضوها في هادي، نعوضوها هاد اي هنايا. دونك يعني ايكغيك شحال يساوي؟ دونك 750 زائد 2000 في 0.1 هي 200. هاد اي كنديرها 0.1 تخرج لي 950. دونك هذا هو الجواب الصحيح. يعني هاد السؤال الاخير واخا هنا راه ما بينش ليا لي ريبونس يخرج فيه 950. يخرج فيه 950. دابا نشوفوا الاكزرسيس رقم 3. كيسيون دو كور دون ان ايكونومي سامبليفي. ايكونومي سامبليفي يعني شنو كيكون في ايكونومي سامبليفي؟ يعني كاين فيه غير لي كونسوماسيون لانفستيسمون لي باغن، هادو هما لي كومبوزونط اللي عندنا، يعني ما كايناش ليطا. دونك ليكيليبر اي دوني ايكغي كتساوي سي اي، راه بحال هادي اللي خدمنا دابا هنا. ايكغي كتساوي سي زائد اي. لوفر جلوبال اي ايكال ا لا دوموند جلوبال. بيان سور راه ليكيليبر خاص لوفر جلوبال هو هذا يساوي لا دوموند جلوبال. لانفستيسمون اي ايكال ا لي باغن. المهم حتى هادي صحيحه حيت لانفستيسمون حيت الكونديسيون ديكيليبر في لو مارشي ديال في لو مارشي دو بيان سيرفيس ولا ايكونومي فيرمي سيكتور بيبليك ولا ايكونومي سامبليفي هو لانفستيسمون خصو يساوي الايبارن. دونك انا ما عنديش داخل العلاقه. دونك الاجوبه الصح هو ا بي و سي. كيسيون 11. La demande globale correspond à la somme. La demande globale correspond à la somme des dépenses de consommation finale des ménages, des dépenses de consommation finale des ménages et de consommation intermédiaire et mineure des entreprises, dépenses de consommation finale des ménages et d'investissement privé, dépenses de consommation finale des ménages de consommation intermédiaire ديزيمينون les entreprises dépenses de l'État. Donc هنا قال لك économie simplifiée. Donc هنا économie simplifiée la demande globale هو la somme ديال la consommation finale des ménages هاد سي زائد les investissements privés بحال هاد التمرين هذا. يعني الجواب هو سي حيت راه قلنا économie simplifiée يعني ما كايناش الدولة. l'offre globale راه بيان سور هو لو ريفوني ناسيونال كيف ما هنا حسبنا لو ريفوني ديكيليبر. Donc consommation de ménage et l'épargne aux entreprises taxes non, la consommation et l'épargne des ménages d'entreprises non. Je ça A, revenu national. Le niveau d'épargne résulte. L'épargne pour Kinis dépend de quoi? Pour Kinis dépend de revenus. Et pour Kinis l'épargne dépend de revenus. Par contre pour les classiques l'épargne dépend de taux d'intérêt. أجوبة صحيحة هو A ou D. L'inflation معروف بأنه la hausse au niveau général des prix est mesurée par l'indice de la paire. Donc l'indice de la paire هي تحسب l'EPC. Donc là je vois ça B ou C, B ou D. D'après les classiques
la possibilité d'équilibre d'un équilibre sous-emploi. لا لي كلاسيك يقول لك il est possible باش قال لك l'équilibre اللي كيكون ديما هو l'équilibre de plein emploi. دونك بالنسبه لهاد كيستيون 15 ما بان لي حتى شي حاجه هنايا ما باليوش لي ريبوند سو ديريكتومون l'exercice numéro 4. دونك بالنسبه l'exercice numéro 4 soit une économie ouverte caractérisée par les données suivantes. Donc on a la consommation intermédiaire C0 la propension marginale à épargner PMS je crois que c'est facile à juger, l'investissement les taxes 10 G0 dépenses publiques ما عطيش ليا وعطيني الغوفوني دو بلان امبلوا. المهم هذه ما بانش ليا مزيان ولكن جو كخوا راه هذه كاتبه هي هذه لا بي ام اس صغيره اللي هي لا بروبونسيون مارجينال ا ايبارني. دونك كيعني سي فاصل جوج يعني ان كيعني ديك لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي راه غادي تساوي 1 ناقص هذه يعني 0.8. المهم ما بانش ليا مزيان هادشي اللي بان ليا بانت ليا ديك اس ولا او المهم اس ولا المهم هادي لا بروبورسيون مارجينال ا ايبارني او. دونك السؤال الاول قال لك دو كيل تيب ديكونومي ساجيتيل. دونك عندنا اول حاجه عندنا جي و تي يعني راه كاينه الدوله وعندنا اوسي بان ما عندناش ديك اكس ام يعني هذا ايكونومي فيرمي. دونك ايكونومي فيرمي avec secteur public. دونك هذا هو الجواب الصحيح ايكونومي فيرمي avec secteur. علاش؟ لان ما عندناش لي ما عندناش لي زيكسبورطاسيون ما عندناش لي زامبورطاسيون وعندنا اش عندنا لي ديبونس بيبليك وعندنا لي روسيت فيسكال. déterminer la fonction de consommation. سؤال 17. donc la fonction de consommation هي la propension marginale à consommer 0.8 في y d. المهم ردوا البال دي y d زائد لا كونسوماسيون انكمبريسيبل معطيه 100. دونك يعني ان سي هي 0.8 اكريك دي راه هي ايكغيك موان تي. علاش؟ لان كاينه الدوله ديما كتكون الدوله هاد ايكغيك دي كتبوا لها ايكغيك موان تي زائد 100. دونك يعني سي هي 0.8 ايكغيك تي نعوضوها هي 10 زائد 100. دونك سي اللي هي 0.8 ايكغيك ناقص 8 زائد 100. دونك لا فونكسيون دو كونسوماسيون هي 0.8 ايكغيك زائد ناقص 8 زائد 100 هي 92. دونك هذه هي 0.8 ايكغيك زائد 92 ولا 92 زائد 0.8 ايكغيك. الجواب الصحيح هو سي. دونك هذه هي لا فونكسيون دو كونسوماسيون. سؤال رقم 18. calculer les dépenses publiques lorsque le revenu d'équilibre كيساوي 1000. حسبوا هاد الجي زيرو شحال كتساوي. دونك كنعرفوا بان ليكيليبر ايكغيك هو اش هو لا كونسوماسيون زائد لانفستيسمون زائد لي ديبونس بوبليك. بالنسبه لهاد ليكونومي هذا ايكغيك راه عاطيها ليه هي 1000 نعوضوها دابا. دونك هاد سي هي 0.8 ايكغيك زائد 92 زائد لي زانفيستيسمون 100 و لي ديبونس بوبليك زائد 100 وهاد لي ديبونس بوبليك راه كنقلبوا عليها نحسبوها هي اللي كنقلبوا على هاد الجي. دونك هنا هاد ايكغيك غنعوضوها ب 1000 يعني ان 1000 راه قال لك ليكغيك كتساوي 1000 هي 0.8 في 1000 اللي هي 800 زائد 92 زائد 1000 اللي هي 192 زائد جي. دونك يعني ان 1000 هتساوي 992 زائد جي. دونك يعني جي هي 1000
ناقص 900 ناقص 992 دونك كتساوي 8. دونك لي ديبونس بوبليك كتساوي 8. الجواب الصحيح هو بي. لي ديبونس بوبليك كتساوي 8. نمشيو دابا لكيستيو رقم 19. Si les entreprises augmentent les investissements de 50, quel est l'effet sur le revenu? شنو هو التأثير على لو ريفوني؟ دونك هنايا كنخدمو بلو ملتيبليكاتور d'investissement. دونك عندنا دلتا دو اي كتساوي 50. تيقول لك ديما كيعطيك بحال هذا السؤال يعني خصك تكتب هاد دلتا دو ايكغيك. حنا كنعرفوا ان العلاقه كتقول لك ان دلتا دو ايكغيك كيساوي كا في دلتا دو اي. هذه هي العلاقه. دونك يعني ان دلتا دو ايكغيك اللي كنقلبوا عليها راه كتساوي كا. هي كشنو كا؟ هي لا بروبونسيون هي واحد على واحد ناقص اش ناقص لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي ناقص هاد 0.8. نضربوها في دلتا دو اي اللي 50 يعني هذه هي 5 دونك غتخرج لينا 250. دلتا دو اي كتساوي 250 دونك الجواب الصحيح هو دي. السؤال الأخير. Pour atteindre le plein emploi, l'État décide d'augmenter les dépenses publiques de delta de G. La nouvelle dépense publique est financée par un prélèvement fiscal d'état de T. Déterminer le montant de dépenses publiques nécessaire pour atteindre le plein emploi. Donc, بالنسبة لهاد الكيستيون هذا ردوا معايا البال مزيان. دونك هو عاطينا في المعطيات l'équilibre de plein emploi Y de PE كتساوي 1300. Y de PE le revenu de plein emploi هو 1300. وحنا لو ريفوني اللي حسبنا لقينا فيه 1000. لقينا فيه 1000. دونك شحال ديال لي ديبونس بوبليك خاص الدولة تزيد باش تحقق هاد لو بلان امبلوا sachant que ان هاد لي ديبونس بوبليك اي فينونسي باغ دي بريليفمون فيسكال. دونك هنايا كنتكلموا على لوكا ديال لي في دو هافيلمون اللي كيتسمى بلو ملتيبليكاتور بيدجي ايكيليبري. دونك لو ملتيبليكاتور بيدجي ايكيليبري اللي كيكون فيه دلتا دو جي كتساوي دلتا دو تي. هادوك لي ديبونس بوبليك اللي زادو راه الي فينونسي باغ دي روسيت فيسكال لي بريليفمون فيسكال. دونك في هاد لوكا هذا هادو لي ديبونس بوبليك راه كيساوي دلتا دو ايكغيك يكونوا مساويين. علاش؟ لان كا كتساوي واحد. هادشي راه ديجا شرحته في الكور. دونك يعني حنا كيفاش غنعرفوا دابا هاد دلتا دو جي؟ دونك شحال الدوله خاصها تزاد شحال ديال خاصها تزاد في لو ريفوني. دونك يعني ان هاد دلتا دو ايكغيك راه هي اش ليكيليبر دو بلان امبلوا موان ليكيليبر اللي خرج لينا. يعني 1300 ناقص 1000 يعني دلتا دو ايكغيك كتساوي 300. يعني ان الدوله باش تحقق لو بلان امبلوا خاص الغوفوني ناسيونال يتزاد ب 300 ونفس القيمه الخاص لي ديبونس اللي تزاد ديبونس بوبليك تزاد بها وتا لي غوسيت فيسكال تزاد بها. يعني ان دلتا دو جي اللي خاصها تزاد خاصها تكون تساوي 300. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دلتا دو جي خاصها تساوي 300. دونك هنايا اوكين ريبونس حتى وحده ما صحيحه. دونك 300 هادشي اللي بان ليا هنايا. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هذا. وكما قلت لكم هذاك التمرين الثاني ها هو محطوط هنا مشروح. حاولوا انكم ترجعوا لي بلاي ليست ديال الماكرو ايكونومي اللي صار. شوفوا هاد لي زيكزيرسيس اللي خدمت. ها هو اكزيرسيس نيميرو 1 كاين بارتي 20 تاعيا. ليكزيرسيس نيميرو 2 و ليكزيرسيس نيميرو 3 كاين بارتي حتى واحد ليكزامان نيميرو 4. وحاولوا تفرجوا في لي فيديو لان كندير فيهم دي زيكزيرسيس وداكشي راه حيت ممكن تلقاو شي حاجه بحال هادشي. نتمنى انكم تستفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.